ماشيين شايلين ضحكتنا وفرشين بالرضا سكتنا، نمسح دمعات الدنيا ومهما الأيام بكتنا. والصبر ده زول سوداني بتوهج كل ما يعاني. تعال نصري، لقيت حسابات ان شاء الله؟ والله ما لقيت. ها، الحلال شنو هسه؟ والله يا اخي في صاحبي ده لازم نشوف ان شاء الله الحسابات دي، ان شاء الله نجاسبها ان شاء الله. صاحبك ده منو؟ صديق. صديق؟ ماله صديق؟ سي ما لقيت صاحب الا ده. بعدين صاحبي ده اللي ما تتكلم فيه. خلاص، لكن متاكد صاحبك صديق ده الحله؟ ان شاء الله. دكتور، معلش تليفونك ده لحظه بس. جدا، تفضل. تسلم، يديك العافيه، يديك العافيه. السلام عليكم صديق، عادي معك، كيف اخبارك؟ ان شاء الله طيب يا اخي. يديك العافيه، تسلم تسلم. كيف الاخبار؟ بخير؟ يا اخي والله اخوي عاوز لي حسابات ضروري شديد، حاجة دي عيانة وما معي حسابات في مستوصف عبد الخالق. اي مستوصف عبد الخالق عثمان. ايوه، عديلة عديلة ان شاء الله. تسلم تسلم، يديك العافية. اها، صديق قال لك شنو على؟ والله قال لي شوية كده وبرجع لك. والله صاحبك صديق ده ما ظنيته الثلاث. النظري. خلاص. طب معلش يا دكتور، تليفونك ده شغلنا عليك، بس اخر مكالمة. لا لا، العفو يا اخي، خذ راحتك. تسلم. الله يديك العافيه. بارك الله. عفوا، الرقم الذي تحاول الاتصال به مغلق حاليا، الرجاء إعادة المحاولة لاحقا. احتمال الشبكة دي تكون كعبة شوية. نحاول تاني. عفوا، الرقم الذي تحاول الاتصال به مغلق حاليا. اها، لاقي؟ لا، التليفون مقفول. صاحبي يا هو ده صاحبك قفل تليفونه من الصباح. انا وريتك، قلت لك صاحبك ده ما بيقدر غلط، ما لا تسمع كلامي، قفل تليفونه. يا اخي يمكن حصل له ظرف. ظرف بس؟ الظرف ده اللي انت قلت محتاج لقروش، الظرف ده بيجي اللي محتاج لقروش قفل تليفونه. التليفون ده ما يقفل من الصباح، ما له بس يقفل هسه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله، كيف الاخبار يا اخي؟ ان شاء الله كويس، تمام؟ والله. الحمد لله والله. العافية. كيف امورك؟ ان شاء الله بخير. خير والله، الحمد لله. اخبارك وصحتك؟ يلا طيب. تمام. الحمد لله والله. وين يا زول الحي بيك؟ والله يا اخي موجود مع الجري. اي والله ما جري الدنيا، الله يعين والله. يا اخي تفضل. التليفون ده ضايع والله. تليفونك بايعه؟ اي والله. يا زول. والله. ما لك، الحاصل عليك شنو؟ والله يا اخي بس عندي غرض بس ما يا زول والله يا اخي. الله يكرمك. الحمد لله، الدنيا ذاتها بقت صعبه. اي والله. اي والله، لكن زي ما بيقولوا ربنا يخلف لنا غير ان شاء الله. خير ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. داير فيه كم؟ والله يا اخي شوف سعر سوقكم، انا غايته ما والله انا حسب ما انت زول زولنا وزول جارنا، بس احسب لي 300. يا اخي والله. ما بزيد منه، ما بزيد، بس الكلام أنا انا والله لو ما ما انت ما اشتغلت. بدي كلام، بديك 300. انا قلت 350. والله كان في زياده انا بزيدك، ما عندي مانع، لكن دي هي عارف في السوق. عديله تمام. اي، الله يكرمك يا اخي ان شاء الله. تسلم كثير. طيب، دي 100، 200، 300. عندك بيانات في التليفون ولا حاجه؟ لا لا، انا جايبه انا جاهز اصلا ما في حاجة. حفرني ولا من فضلك جاهز؟ لا لا، جاهز، ما في حاجة. جاهز؟ جاهز. جاهز، خلاص كده معناه ريحت. أجل الله. الله يكرمك، الله يخليك لك غيره كمان يا أخي. الله يخليك لك غيره، الله يعافيك يا بارك أخي. الله فيك. الله يعافيك، يعطيك العافيه ان شاء الله. دكتور. السلام عليكم، كيف الاحوال؟ ان شاء الله خير، الله يسلمك. الحمد لله والله. تفضل. ها الحاجة دي كيف؟ لا طيب الحمد لله. طيب اليوم ولا احسن كثير من اول. الحمد لله. تفضل. الله يكرمك. الله يديك العافية وبارك الله. دكتور العقد ده ما شغال. العقد ده طلع قبل شوية من الجماعة دي حساباتهم. طيب التكاليف العلاجية 40000. تمام. تفضل. شكرا. الله يكرمك. شكرا لك. يديك العافية. يا دكتور القروش دي اديها للعاقل كمان. تمام. يديك العافية. الله يسلمك. تسلم. بارك الله فيك. يديك العافية. العافية الحمد لله. الله يسلمك. عاين صاحبك، عاين صاحبك. هو عاقل. لا عاقب ولا كلام كثير. مالك يا العاقل؟ مالو كيف زول اتصل لك في امس الحاجة لك تكتب تليفونك منه؟ يا اخي طيب اسمع كلامي اشرح لك بس الموضوع. لا تشرح لي ولا اشرح لك. يا اخي انا معك اي كلام. يا اخي بس اديني لحظة بس اتكلم معك. هاوس الحل شنو الدكتور نجيب ولا من وين قروش؟ والله يا اخي انا بمشي للدكتور ده وبعتذر منه ويدينا مهله كم يوم كده ان شاء الله بيتفهم الموضوع. المشكلة ما انه يتفهم، المشكلة بتجيبها لي من وين؟ تساهل ان شاء الله. ان شاء الله. يا دكتور التليفون يا اخي قلت له خذ راحتك ما في مشكلة. يديك العافية، يديك العافية ما بتقصر والله. بالنسبة للحساب. الحساب بقى خالص. خالص؟ خالص كيف؟ نعم. خلص منه؟ جاء شاب اسمه صديق هنا خلص الحساب وترك لك امانه 200000. لا حول الله. الله يا صديق. مالك يا زول؟ الله سلامتك، سلامتك كتير. عاقب. مالك يا زول في حاجة؟ لا ما في حاجة. انت كويس؟ لا الحمد لله. والله فارس الله ظلمناه. انت بالذات ما تتكلم. والله ظلمناه. ارح. راح وين؟ نمشي نعتذر له يعني نمشي وين؟ السلام عليكم. السلام. عبد الرحمن. وين صديق؟ صديق ليان تكون في مركز شباب الحداد. ايوه لا تفضلوا تفضلوا شوي اشرب لكم شاي. يديك العافية والله. ان شاء الله. جيبوا. اجيب شنو؟ مشاي يا اخي. اي طوالي طوالي والله بيجي تفضلوا شوي. تفضل يا يا اخي يا اخي يا اخي والله يا اخي. صديق اخوي عافية لي يا اخي، ظلمتك معي كثير يا اخي، يديك العافية تسلم كثير يا اخي، جزاك الله خير يا اخي. تسلم والله. تسلم يديك العافية. عفو والله. الله ورسوله يا والله. تسلم كثير يا اخي. الله يكرمك. الله يسلمك. بارك الله. البين عمرو يا زلمة. يديك العافية. البين عمرو يا اخي. الله يكرمك. تسلم. يديك العافية.